لأن مثل ما قلت أول ما نبلش نجيب الحبلة ونستعملها بنحس كثير عم نتعب. رح نط شوي غلط، منا غلط بالبيت 5000 ليرة، ويمكن ما بيقدروا ينزلوا 100%، وكثير مهمة فينا نعملها. الو الو، اهلين مدام، تفضلي عم بسمعك coach. Bonjour. Bonjour، تفضلي. المكتوبة او صحيح، اذا كانت تبعول المعدة بدهم هيدي مشكلة كبيرة، لانه ما رح نشيل fat اذا عملنا معده.